عاملين ايه يا جدعان؟ بيتر كله كفتحي دي زي ما احنا عارفين كلنا بنغلط، فمحتاجين حد يفوقنا، حد يجي كده يديني قلمين على وشي كده يعرفني الصح من الغلط ويكشف لي حقيقه الناس اللي هو اكيد شايفها وانا لا، لان هو احسن مني وبيفهم اكتر مني في كل حاجه. جايب لكم النهارده شويه تكحيل، ناس ناجحه كده، ناس ريحتها قوة شخصية، شوية شخصيات هيدوك نصايح من دهب، تاخد الكلمة منهم كده تحطها حلقة في الطيارة. أول حد معانا كريم الشخصية اللي هي بتشرب السيجارة كده، ودايما هو بيكلمك مش بيتكلم عادي، هو بعمل عينه كده كأنه مش شايف. العيبة ما تطلعش منه، ما عندوش عيبة أصلا. واحد جاي الشغل جديد عمال يضحك مع ده ويهزر مع ده. مش دي المشكله، مش بتاعتي، ما يخصنيش. المشكله ان هو فكر يهزر معايا مع انهم كلهم حذروه وقالوا له بلاش كريم عشان ما بيسميش على حد. ما سمعش كلامهم، لا سمع كلام الشيطان، سوحه، نده عليا. يعني إيه يا اسطى؟ هو أنت مضاد للهزار يعني؟ بلاش كريم عشان ما بيسميش على حد. كريم ده غشيم، انا حذرتك وانت براحتك، واللي بيلعب بالنار بيعمل بالبيت. انا متاكد ما حدش قال له كده، بس قشطه، انا الفت موقف يا رجاله. نده عليا يا استاذ كريم وهم واقفين بيتفرجوا. اتفضل، عايز ايه؟ قال انا عندي مشكله ملهاش حل، وقالوا ان انت بتحل المشاكل. قلت له ان شاء الله. ايه هي المشكله؟ قال لي ما انا مش هقول لك عليها. قلت له ليه؟ عشان ما احلهاش؟ قال لي لا، عشان ملهاش حل. قلت له خد تعالى، اما يكون ليك مشكله وملهاش حل حطها ستوري، هتختفي بعد 24 ساعه. فهمت حاجه؟ لما تنسى نفسك خد اوميجا 3. سلام يا حبيبي. رب العباد ما فهمت ميتين ام حاجه، بس هي الفكره كلها في طريقه الكلام. يعني انا لو حد جه اكل ورثي وفشخ مستقبلي وجه كلمني بالاسلوب اللي هو بيتكلم بيه دوت، انا هتاسف له. طريقه الكلام ذات نفسها بتحسسه ان هو جامد فشخ وفشخ اللي رايح واللي جاي، مع ان هو ربنا يعينه على المهلبيه اللي في دماغه. بقول لك ايه، وانت بتعمل قهوتك عشان تديك وش حلو وطعم جميل لازم تصبر عليها، تهدي عليها النار، تركز معاها عشان ما تفورش. طب لو عملت كل ده وفي الاخر ما ادكش وش، يبقى ساعتها اقول لك ده للقهوه خير. فهمت حاجه؟ سلام. انا نفسي افهم منك حاجه واحده، والله انا والله بحاول افهم يا عم كريم. اصل انا مش غبي، انا مش غبي والله العظيم، انا بحاول افهمك، مش عارف، مش قادر. اصل هو يا اما انت نابغه وكلامك كبير قوي على دماغي عشان انا غبي، يا اما انت بتقول اي كلام وبتضحك علينا بطريقه كلامك الجامده فشخ دي. بحب اول لحظه اللي هو بيخلص فيها النصيحه يقول لك فهمت حاجه وراح واخد بق قهوه كده وقص من جنب كده فهمت حاجه؟ ويعمل كده العين ده اللي هو خلاص بقى نروح حاجه. بقول لك ايه، لو في حد عايز يخش قبلك سيبه يخش. لو في حد عايز يعلي صوته عشان يبان ان هو صوته الاعلى واللي بيوصل سيبه يعلي صوته. انا وانت عارفين ان هي مش بالكلام. ولو في حد عايز يتكلم عشان يملى فراغ وخلاص سيبه يتكلم، مش بالكلام. ما هي لو بالكلام الكوبري اكتوبر وداك اكتوبر. ايوه، ولو كانت الست كويسه ما كانش الراجل اتأذى بتاع. بس انت برضه مش هتتقبل مني الحكمه، ممكن تتقبلها منه هو عادي، بس بص انا بتكلم ازاي ولابس ايه ومش بشرب قهوه اصلا. معانا بقى احمد فريد. احمد الانجاز الوحيد اللي عمله في حياته ان هو عمل فورمه لدرجه انه خلاص ما بقاش يلبس تيشيرت. لو جيت له في اي وقت في اليوم هتلاقيه عريان عادي، ولو فتحت الدولاب بتاعه مش هتلاقي هدوم اصلا، ما عندوش دولاب اصلا. صحابك اللي بيقولوا لك الجيم ايه يا عم وبتاع ايه، ده تضييع وقت، هتروح تعمل فورمه ايه وبتاع ايه، مش هتعرف تعمل حاجه، دول مش صحاب، اوعى تصاحبهم. روح اتمرن يا انيميا ومالكش دعوه بيهم، مالكش دعوه. مفيش حد يقول كده اصلا. ماشي، ممكن الصاحب يشدك بتاع، بس مش بتبقى مباشره قوي كده. مفيش صاحب غبي كده اصلا. انا لو بروح الجيم ممكن عادي ابطله، بس مستحيل ابطله بسبب الواد ده، مش عشان هو وحش ومش عايزني ابقى فورمه زيك كده، بس عشان هو غبي فشخ. نفسي افهم العيال اللي هي بتقابل اي شخص فورمه تقول له خلي بالك يا زميلي هي مش بالجسم، انا لو رفعت المطوه من جيبي هصفيك. صاحبي انا رايح الجيم عشان احافظ على صحتي، مش رايح عشان اضرب الناس. ليه؟ انت فاهم الموضوع غلط. ايوه الاسطوانه حمضانه بتاعت الجيمويه دول، ده ما يمنعش ان انا لو معايا مطوه هصفيه اخر الطلقه. انا 9 مللي كده كمان اصلا ما تكذبش، انت مش عامل فورمه عشان صحتك. بكذبك طالع عريان كل فيديو كده عشان البنت اللي عندها 14 سنه تبدا تشغل جهاز الهزاز بتاعها. برضه لو واخدين بالكم كل حركه بيعملها محسوبه، كل عرق في جسمه مفشوخ، هو عارف هو طالع يعمل ايه كويس، طالع يقطع لكل بنات الاندر ايدج ملابسها ده. عارفين انتوا البنات بتوع ايجيبت اللي بيتكلموا كده يقول لك احنا مش بنحب الولاد اللي بتقلع التيشيرت ويبينوا عضلاتهم، ده حاجه مش سو جود. اما انتوا تقفوا قصاد المرايه وتعملوا كده عادي، دي حاجه كويسه. سجود يا ابو حميد. كمان عندهم حق. انا لو بنت هتجوز واحد نازل يشحن كارت الكهرباء وعريان ليه؟ كمان ما تتكلمش كده على البنات ما بيغلطوش، احنا هنخيب ولا ايه؟ لا ثانيه واحده كده، انا عايز افهم ازاي انا اتعب ودايت وتمرين وابقى فورمه وفي الاخر اخد واحده تخينه. لا، الراجل الفورمه للست الكيرفي دي معروفه.
قفشت. انت فاكر انت قلت ايه؟ صاحبي انا رايح الجيم عشان احافظ على صحتي، مش كمان بقى ستات التخين، لو تحت ال 200 كيلو ما عنديش مشكله، ولو فوق ال 200 كيلو ما عنديش مشكله برضه. طب خلاص يا جدعان، عشان واضح قوي ان انا مش بحاول اخسر اي حد، بحاول ارضي كل الاطراف. انا نفسي بس يا احمد يجرب يلبس التيشيرت، يحس كده، يحس باحساس الستر. معانا بقى تيكا مصر، ده رمز الفحوله والرجوله في الوطن العربي. الوطن العربي ايه، في العالم كله. ده اللي بيزعل ان حبيبته لو نزلت الساعه 5 العصر من غير ما تقول له، يعاقبها كده، يجلدها، وبعد ما يخلص عليها يروح جايبه اسمها من دماغها كده ويقول لها ما تزعليش مني، انا كنت ايه متعصب، انا كنت بعمل كده عشانك والله العظيم مش اكتر. انت بس انت اللي مجنونه، انت اللي مجنونه وعناديه. هي ادتك واحد استرجل. انت متخيل انت حزين ومخنوق وقرفان من الدنيا عشان مين؟ يلا ده اللي بيبعد عن الحريم يلا بيبقى لا حياته بتبقى كده يلا. لو ما دخلتش البيت من بابه وخدت واحده بنت حلال، اللي انت بتعمله ده في الفاضي يلا، وتصح وتعمل كل ده عملناه يلا، بس في الفاضي يلا. اللي قال لك كده ان انت تروح تعمل عضلات عشان تندمها؟ هي ما بتندمش حبيبي قلبي، معظمهم بيبقوا اي حاجه. معظمهم بيبقى ده بقى ايه، ده اللي يقول لك في الاخر كده ايه، السنجله جنتله. انا عايش حياتي سنجل، مفيش واحده تستاهل تزعل عشانها غير امك. هي امك بس اللي تزعل عشانها، وما تزعلش عشان امك كمان. ايه يعني امك؟ انا مش عارف ليه دايما وانا بسمع تيكا مصر بحس ان انا باصص تحت كده في الارض وبسمع كلام، بحسه بيأدبني كده، بحسه بيقول له حاضر يا تيكا، حاضر يا تيكا مصر، مش هعمل كده تاني. يعني ايه واحده تبقى مخطوبه وتروح تكلم واحد على خطيبها؟ انا عايز افهم بس، عشان اليومين دول حاسسها بقت دايره موضه، حاسسها الامر بقى عادي مع البنات ان انا ممكن ابقى مخطوبه واروح اقعد مع واحد في كافيه اقضي يومي الجميل، والراجل اللي هو ملزم بيا لما يجي يكلمني اصل انا تعبانه وتقعدي تطلعي اعرف الدنيا كله فيه. طب ليه؟ في موقف اتحكى لي، عيل صاحبي بيقول لي في واحده يا اسطى معرفه مخطوبه لعيل زميل، والواد ده شقيان وطلعان عين امه وعمتي، بيقول لك البنت دي قاعده مع شباب في شقه ربنا يصلح حالها، وخطيبها في مره جه يرن عليها، الكلام ده مقدما وهو عرف مؤخرا. بعد ما عرف الواد جاله حاله نفسيه اقسم جدع. انا مش عارف هو تيكا مصر زعلان ليه، البنت تعمل اللي هي عايزاه البنت ما بتغلطش ابدا. ايه يعني ليه في اكيد في ميس اندرستاندنج في الموضوع، ممكن يبقوا البيستيز بتوعها هي المشكله عنده. ليه بقى؟ لان هو مش فاهمها كويس، هو مش عارف يحتويها. السنجله جنتله حبيبه النجار، واللي بيحصل فيها دلوقتي هي الميديا كلها استلمتها. البنت الوحيده اللي على الميديا اللي عمر ما طلع عليها اي حاجه ايا يكن سلبيه. بتمسكوا في الغلبان ليه؟ بتمسكوا في الغلبان اللي في حاله ليه؟ واحده زي دي ربنا ما كرمهاش في المره الاولانيه والثانيه ايا يكن، الناس عماله تقول بتخش في علاقه حرام من علاقه مش عارف. انتوا مالكم؟ تركزوا في حالكم شويه يا جدعان بالله عليكم. دي بنت، تخيل لما كانت تتكلم في عرض بنت يالا انت وهو يالا، انتوا اقسم بالله عقليتكم دي عقليه مريض. السوشيال ميديا ضحك عليكم قسما بالله بشويه ريتش وفيديوهات. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. انت دلوقتي يعني حط مين ده؟ ايه ده؟ ايه اللي دخلك؟ مالك انت ايه اللي دخلك بينا؟ انا عاجبني قوي برضو، بعيدا طبعا اللي شفته دوت. انا بحب تيكا مصر، انا اسمع نصيحه تيكا مصر، انا ما حدش يحكمني غير تيكا مصر. المهم يعني تيكا مصر بيعمل طريقه حلوه في الشهر، طريقه ناجحه فشخ. يعني هو تخيل استغل التيك توك لصالحه ازاي. عاجباه واحده مثلا على التيك توك مثلا عندها ملايين، يوصل لها ازاي؟ ويروح فاتح فيديو زي ده ايه، ويتكلم بقى يدافع عنها بقى. طبعا البنت ايه تشوف الفيديو، يا نهار ابيض هو في ارجل من كده. انا حاسه بالامن والامان مع تيكا مصر، انا عمري ما حسيت بالامن والامان مع حد غير تيكا مصر. تعال نشوف بس الراجل ده بيقول ايه. انا مش متقبل منه اي كلام بصراحه، بس تعال نشوفه بيقول ايه. انت دلوقتي يعني حط نفسك مثلا ايه، اعتبرها من اهل بيتك، فانت دلوقتي لو عملت الموضوع ده مع حد هيترد لك في يوم من الايام، فانت اتقي الله بس. لا هنعض. انا لحد ما تيجا مصر خلص كلام، وانا كنت خلاص عمري ما هعض تاني. انا كنت هحطه ربنا واسكت سجدتين سهل. سبت اول ما فتحت بقك لا فكرت في العط تاني، انا عايز نعط تاني اكتر واكتر. انا حبيت العط جدا اول ما انت اتكلمت. مرور البلد ودعت الاسفل. ممكن نعيش حياتنا نعمل اللي احنا عايزينه، بس اوعى في يوم من الايام تشمت في حد. صدقني او صدقيني ان اللهم لا شماتة، كل واحد فينا ليه يوم. والله العظيم بجد يا جماعه، انا ما اتعاملتش معاها، بس انا سمعت ان هي شخصيه من جوه كويسه، بس ربنا يهديها لنفسها يا رب. بس انا لما سمعت خبر ان هي على الله كده، انا زعلت. على قد ما كانت بتنرفز يا عم ما تحل بقى يا عم، ما تسيب حاجه لاخواتك بقى يا عم. انت ايه عايز تخلص على كل نسوان التيك توك؟ انا مش عارف، كنت عامل حاجه وحشه يا جدعان والله. ماشي يا عم، ودي فاكس لحظه اضراب. تيجي واحده تقول لك اصل انت فلاح ده كان مننا عليكم والله. تعالى اوريك، اقسم بالله المناظر دي ما موجوده غير عند الفلاحين. الفلاح هتلاقي عنده ايه غير كل خير وخيرات الله واسعه. انتوا شعب فانك والله، ملايين تاكلهم بس انتوا بتشوفوا على الناس. خشوا بيوتكم والله ما عندكم حاجه. هنا في جبنه قدام، هنا اقعد يا باشا في وسط فعلا الاراضي، اي حاجه خضر هنا قسما بالله. بس يا تيكا بقى انت خلاص يا تيكا، انت مش باين عليك انك فلاح. كمان ايه جبنه قديمه وجبنه ممكن نشتريها من السوبر ماركت يعني من غير ما ابقى فلاح؟ مش فاهم. اقول لي هنا في جبنه قديمه، هنا في جبنه قريش، هنا في جبنه قدام،
هنا حاضر. عادي ممكن نخش اي سوبر ماركت نجيب جبنه قريش وجبنه قديمه ولانشون وكله. طب يا جدعان ايه كده خلصنا الفيديو وقفلنا القضيه. وانا عارف يا جدعان ان انا مقصر جامد والله في الفيديوهات، بس يعني ايه والله بجد المره دي ان شاء الله هننتظم ونحاول ننزل فيديوهات على طول يعني. وفي ضيف بعد كده هنجيبه يا جدعان، في ضيف انتوا لسه مش عارفينه بقى، توقعوا مين الضيف. ايوه توقعوا يا جدعان اللي هو شغل اليوتيوبر وبتاع. انا اكيد يوتيوبر، بصوا انتوا اكتبوا في الكومنتات بقى ايه. وبس كده ما تنسوش تعملوا اشتراك ولايك وفولو على الانستا والتيك توك، وعملت فيس برضو خشوا واعملوا فولو عليه. بس كده سلام. المشكله ان هو فكر يهزر معايا مع انهم كلهم حذروه وقالوا له بلاش كريم عشان ما يسلمش على حد. ما سمعش كلامه، سمع كلام الشيطان صوحه.